السلام عليكم الويزه ديال ام ايمن، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا الفيديو الويزه ديال ام ايمن. اليوم جيت نشارك معكم الطريقة ديال التقطاع بالماكينه اللي صراحة بزاف ديال البنات اللي قالوا لي شكرا اختي ام ايمن على هذه الفكرة ديال الماكينة. حتى انا البنات راه انا خديت نصيحة شفتها وحتى انا درتها، شفتو انا تنقول شكرا لمولات هذه الفكرة هذه. المهم بالنسبة للبنات الطريقة كيفاش كنستعملوا ماكينة ديال الحسانه. المهم بالنسبة للبنات اللي سولوني على الماكينة راه كاينين، شوفوا البنات كما درت لكم فيديو، كاينه هاد الماركة هذه الصغيرة، هذه راه الصغيرة هذه اللي قلت لكم، هذه الصغيرة اللي عندها سنيناتها صغيورين، هذه عندها هنايا هاد الارقام كتسارجه وكتعطيك شحال 100% وشحال ملي كتبقاي تستعمليها كتبقى تنقص، كتعطيك شحال بقى لك ديال ال chargeur. هذه لا، هذه من احسن خليوها في ال prise، حيت راكم عارفين ما كتعطيكش شحال عندك، شحال بقى لك غادي تطفى لك. المهم هذه الكبيرة اللي عندها سنيناتها كبارين صافي. المهم غادي نبداو على بركة الله. المقص ما غاديش نستعملو. بالنسبة لل finition ملي كنساليو من الابره الشرقية ما كنستعملش البنات نهائيا المقص نهائي. هذا فوقاش كنستعملو؟ ملي كنسالي حتى كنسالي البياسه كاملة، ملي كندير الحديدة، فاش كنسالي ندير الحديدة عاد كنبدا نفيني دوك الشعيرات اللي كيبقاو. غادي نبداو على بركة الله. بالنسبة للماكينه الطريقة كيفاش غادي نخدموها، ركزوا معايا البنات بزاف وسمعوني، وياكم توقفوا الماكينة بحال هكا، وياكم توقفوها، خليوها كما كتشوفوا هكا وما تحطوهاش مع الثوب. الا حطيتوها مع الثوب راه تحسنوها كاملة صافي، هزوها شوية الفوق. المهم غادي نبداو على بركة الله. بسم الله. هانتوما البنات كنجي في الجناب ديال الزواقه ديالي، الجناب من الفوق ماشي من التحت، يعني هذيك الخيط اللي مضوبل من الفوق، من تما كنحط الماكينة هكا وكنمشي معاها باش زوينة، ماشي بحال بالمقص. المقص ملي كتقطعي كيطيروا ديك الشعيرات. كنجي ها نتوما كنمشي دائما كناخذ العبار الجناب وكنمشي. هكا هانتوما شفتي اللون ها هو كيتبدل حتى. دائما كنمشيو داك الجناب ديال الغص ديال الوريقه، كنبداو نستعمل الجناب ديال الماكينة. كان دائما كنمشيو مع الجناب ديال الرشمه هي الاولى البنات، ركزوا معايا. كناخذوا العبار اللي عندنا، عبار واحد وكنمشيو. بالنسبة للاخوات اللي اول مرة اللي غيستعملوا الماكينة، نصيحتي ما تستعملوهاش direct، حاولوا تكون عندكم شي مشطره déjà نتوما خدمتوها وطلقوا يديكم فيها صافي، باش ما تضربوش البياسه غتعاودي عاوتاني من الاول تعاودي تخدميها. فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ هي باش زوينة الماكينه، هي باش زوينة الماكينة كتخدمي ما كتخافيش تقيسي الثوب، تقطعي الثوب. المقص خصك ضروري التركيز، الا ما ركزتيش غتقيسي الثوب. نقول لكم نيشان، انا واحد النهار واحد البياسه راه غير ربي حفظني، والله الا غير ربي حفظني ومحاضيه ومركزه، زعما ربي دار تاويل الخير والله. هادي بالزوينه ما تخافيش، واخا لا هربات لك ما تقيسلكش كاع الثوب. مثلا ها انا مع الثوب، ها ما تخافيش، ماشي مقص، المقص خطير. دائما كنمشيو للجناب البنات، الجناب هنايا، الجناب كنحاولوا نديرو بحال هكا باش كنقطعوا ديك الخيط اللي مضوبل اللي عطينا على شكل فوطه من الفوق. انا كما وريتكم انا الرشمه راه مازال ما كملتهاش. مثلا فاش كتكون عندي رشمه كبيرة كنخدم داك بحال دابا الرشمه راه مازال ما مكملاش الخدمة. انا شنو كندير؟ انا ممكن مثلا الزواقه اللي كتكون عندي هنايا في المرمى كتكون مثلا بحال هكا كبيرة، حتى كنساليها. من سالي داك الرشمه اللي عندي في المرمى كنفيني مرة وكنكحز نكمل الخدمة ديالي. علاش؟ انا نقول لكم علاش. ملي كتكون مثلا باقا هكا بالفوطه، فاش كنكحزو باش نكملوا الرشمه ديالنا، المرمى هادي كتكون فوق الخدمة ديال الابره الشرقية، فوق هاد الفوطه. ملي كنديروها كتزير الجهة اللي كتكون فوق هادي، ما كتزيرش، كتبقى الجهة الرشمه اللي غادي نخدموها جهتها كيبقى الثوب مرخوف، ما كتبغيش تزير. الطرز الابره الشرقية كيخصو يكون الثوب مزير. هادي طريقه زوينة ونفس الوقت كتنفسي على راسك، ماشي تتكملي عاد تبقاي عاطيها بشوية بشوية، فهمتوني؟ من احسن ديروا هاد الطريقة اللي كندير انا، كنلقى راحتي دائما. الجناب، الجناب البنات. بالنسبة للثمن الماكينة اللي غيسولوني البنات ما عقلتش عليها، واش 120 درهم او لا 130 درهم ولا 140 درهم. المهم ما واصلاش اما 140 اما 130 اما 120. هذه باش دايرة. حتى الاخرى كنت خديتها وقيله ب 120، الصغيرة كنت خديتها ب 120. هذه ما عرفتش واش 130 او لا 140 او 120، حيت هذه كناخذها مع السيد اللي كنتقدم عنده، يعني يصاوب معايا في الثمن. دائما كنمشيو للجناب، كنركزوا مع الجناب. نمشيو الجهة الاخرى حتى نسالي نفضها ونعاود باش يبان ليا. نمشيو للجهة الاخرى. يا راه الصراحة والله الا رحمه. دابا كون كان المقص كون راني باقا هنايا البنات، الصراحة الله تقال. ديما كنمشيو للجناب ديالها، هي الاولى الجناب، باش كان بحال اللي كتعطينا العبار اللي غادي نمشيو عليه، فهمتوا؟ كنمشيو دائما ندورو المرمى على الراحة ديال يدينا. وحاولوا ما امكن عاونوا بشوية يديكم من التحت، بحال اللي غتوقفوا شوية الرشمه لي شوية. دابا كنضرب المقاس بالماكينه، كنحيد داك الشعيرات اللي مضوبلين، ومن بعد غادي نسوسها وغادي نمشي نجيب الابره وكنوقف ديك الخيوط اللي ما كتوصلهمش الماكينة، حيت فاش كتكون الخدمة ضربه حدا ضربه الماكينة راه ما كتوصل، يعني ملي كتكونوا كتخدموا غرزه حدا غرزه الخيط ما كيبقاش البلاصة كيميل، فهمتوني؟ كتجي خدمة مايلة بعد، يعني الخيط كيميلو. هانتوما مازال البنات، المهم الراحة على المقص، الراحة على المقص. شفتوا؟ دابا انا غادي نحاول ما امكن نكملها في تقطع كامل باش ما يجيش فيديو طويل، ونرجع معكم باش نفينيوها. المهم كنستعملوا كما قلت لكم كما كتبان لكم. المهم نكملها وعاد نوريكم نسوسها ونرجع نكملوا الخدمة ديالنا. هانتوما البنات انا غنسوسها وغادي نوريكم الطريقة، نخلي فيديو. نسوسها ضروري كديروها في شي ميكا ولا في شي بانيو، وطبلو في الظهر. هانتوما البنات شفتوا؟ دابا هنايا اشنو غنديروا؟ دابا هنايا المرحلة الثانية كناخذوا الفيليلات، كناخذوا الفيليلات. كيكون هنا دابا راه مازال البنات، حيت فاش كتكون ما شاء الله الخدمة عامرة كما قلت لكم كتكون ضربات صغيورين البنات، ضربه حتى ضربه. راه هنا دابا شنو كنديروا؟ هنايا انا غنوريكم. كنجيو هنايا ها هما كيبانوا لكم الشعيرات، كنحاولوا نجبدوهم بالفيليلات هكا. شتي؟ يعني هنا راه مازال الشعيرات ما وصلهمش المقص الماكينة، كنبداو نجبدوهم نوقفوهم كاملين، عيب شوية ما تخافوش، كنبداو نجبدوهم نوقفوهم. هادو اللي من هنايا كنجيبهم من عندي هنا تيجاه لي جهتي كنوقف. شفتوا؟ ها نتوما شوف، شفتوا؟ يعني راه الجهة الاخرى كندفعها من الجهة الاخرى. ها نتوما شوفوا تبارك الله مازال ما وصلتهاش الماكينة. فاش كتكون ضربه حتى ضربه كتكون عامرة. شفتوا؟ خصكم تجبدوه بالفيليلات، هذا هو ال finition باش كنحصلوا على المبره كتعطيك القطيفه، اولا حنا كنقولوا قطيفة هنا بالناظور، باش كتحصلي على ديك ال brillant ديال المبره. صافي كنبداو نجبدوا الفيليلات دوك العوينات، غادي نجبدها كاملة ونعاود بالماكينه. صافي كلهم غندوز نجبدهم غير بشوية البنات، غير بشوية. دابا غادي نحاول ما امكن نجبدها كاملة ونعاود نستعمل الماكينة. خليكم معايا البنات، ما تنساونيش اللايكات، الله يجازيكم بالخير. انتم البنات بعد ما هانتوما شوفوا شحال من الشعيرات ما وصلتهاش الماكينة، غادي نعاود نستعمل الماكينة. يعني هنا صافي كنبقى نفيني. هانتوما شتي دابا، يعني دابا صافي كنفيني، كنحيد داك الشعيرات اللي كانوا داخل ما كانوش ما كتوصلهمش الماكينة. كنستعمل حتى الجناب ديال الماكينة كنستعملها البنات. غنسوسها وغادي نشوفوا ان شاء الله. بقى هادي هنا غادي تشوفوا نفضها ونرجع معكم. هانتوما البنات بعد ما درنا الماكينة، هانتوما باش قلت لكم زوينة وساهله وما كتمحنكمش والله. بعد ما حسنا دابا غيبقى لينا كما قلنا غنديروا الحديدة، غيبقاو هاد الشعيرات القنت ديال الوريقات في الجناب، ديك الساعات غنستعملوا المقص ملي غنديروا الحديدة. المهم كما قلت لكم هانتوما شوفوا دابا شفتوا. المهم هذا هو الشكل النهائي. من بعد ما الحديدة، طريقه الحديدة ان شاء الله دابا نديرها لكم مع فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. déjà درت لكم فيديو طريقه الحديدة صافي البنات. المهم ها نتوما شفتوا كي كنحس كيفاش كنحصلوا عليها. يلا البنات لايكات ديالكم دائما ام ايمن تحت الطلب ديالكم. شكرا لكم بزاف. مع فيديو ان شاء الله طريقه الحديدة صافي. يلا مع السلامة.